بابك يا حبيبي جاني فراق، لما استلمت فراق ظنيت محمل بالسلام. جاني جوابك. عمر نسير عميد القصيدة الأبيانية وشاعر الجوابات والسبولة والبساطة والفلاحة والعفة والنزاهة والعصامية والكفاح والاحتراق واللهفة واللهب والشوق والزنجباري وابن الأرض التي جاءت قصائده برائحة الأرض والشجر والجهيش. يا ربي من له حبيب، من له حبيب، لا تحرم من حبيبه. في مطلع الستينيات بدأ الشاعر نسير في كتابة الشعر الغنائي والتباري به من خلال الأزمار وجلسات الدان في سن مبكرة، لتبرزه شاعرا رقيقا متدفقا إحساسا وشجنا بنكهة ولون أبياني خالص. وتجربة شعرية ولدت قصائدها ملحنة مغناة في زهاء وبهاء على شاكلة كبار رواد المدارس الشعرية الغنائية. هي سنة ما شفت الحبايب، هي سنة سنة ما شفت الحبايب، وانا ومع أوج تنافس الألوان الغنائية اليمنية تجديدا وانتشارا، كان نسير يرسي قواعد المدرسة الغنائية الأبيانية مع الكبير عطروش، ويشكل معه ثنائيا رائعا ومدرسة غنائية جديدة عرفت بالمدرسة العطروشية، وأعمالا فنية حققت اكتساحا وشهرة محلية وخارجية واسعة. ولعل من أبرزها يا رب من لو حبيب جاني جوابك، أغنية السبولة، ويا بائعات البلس والقات، ويا حور يا نازلات من علالي إلى البندر. يا بائعات البلس والقات، البلس والقات، يا حور يا نازلات من علالي إلى البندر. يا بندر الذهب فينا، الذهب فينا، يا سعد ما يشتري من صبا صبر الأخضر. يا بايعات البلس والغار، البلس والغار، يا حرية كما اشتهرت له أغاني مر طيفك والعيش والملح ووعدتني بالوصل ومتى يا هاجري عينك تراني وأنا ترجاك وخلى والمحلة وليه كذا بالله ويا عيل يا طائر ويا هلي، كما تغنى له كبار وأشهر الفنانين كعوض أحمد وأبو بكر سكاريب وأحمد علي قاسم ومحمد صالح عزاني، صباح منصر ورجابة سودان. حبيب قلبي نكرني يا ريتنا ما اعترفنا، حبيب قلبي نكرني يا ريتنا ما اعترفنا، بعد المحبة هجرني، بعد المحبة هجرني، وعافي افترقنا وفكر انه ظلمني، وفكر انه ظلمني، وانا وهو ظلمنا. وعلى صعيد الأغنية الوطنية فقد ألف أروع الملاحم الثورية والوطنية التي مثلت وقود ثوريا للكفاح المسلح، وتأتي على رأسها أغنية برع استعمار التي غناها الكبير عطروش، إضافة إلى أغنية ردفان وغيرها من الأغاني الوطنية التي ما زال اليمنيون يتغنون ويولدون بها في كل مراحل كفاحهم ومحطاتهم النضالية. وعلى خلاف شهرته الغنائية التي انتزعت لها مكانة رفيعة، إلا أن نسير الشاعر العصامي والإنسان فضل أن يعيش حياته بسيطا ومتواضعا بعيدا عن الأضواء، وهو الذي ملأ الدنيا شهرة وملأت أغانيها البلاد نغما وطربا، ودع الحياة زاهدا وناسكا قبل نحو عقد، وفي نفسه شيء من عدم طباعة ديوانه الغنائي البديع.
شفتاني بالبلا ومرة طيفت في منامي مرة طيفت في منامي مرة صوري سلام مرة طيفت في منامي مرة طيفت في منامي مرة صوري سلام مرة